الخطوة الاولانيه، خليني معناتها في ال carrière نتاعي نرى حاجات كبار قدامي. ان شاء الله ما نوقفش معناتها في ال pas هذه. ان شاء الله نعطي قدام، نعطي لجمعيتي ولا l'équipe nationale كي يستحق نكون حاضر معاها وكا. غازي، زوج منافسين من الوزن الثقيل، المنتخب الكاميروني والمنتخب المغربي. اكيد معناتها المنتخب الكاميروني كان فاز ببطولة افريقيا معناتها، والناس تعرف الشيء هذا. ان شاء الله نحضروا معناتها بالكدا، وبعديك عندنا ماتش المغرب زاد، préparation اخرى. ان شاء الله ربي يوفقنا ونكونوا. شكرا. باش يجي لهنا مش باش يلعب، باش يجي باش يربح. حتى نحن لهنا باش نقدموا مقابلة تليق بجمهور تونس، وإن شاء الله نشرفوهم نهار الجمعة إن شاء الله. ادريس، مرحبا بك في Foot 24. عودة المنتخب من باب كبير بعد اداء متميز، واختيارك ايضا لاعب الشهر يعني في فريقك اليوم. العودة كانت من باب كبير نجم نقول. صحيح، الحمد لله، واحد قاعد يقدم في مردود باهي في جمعيته، هذاك اللي خولي اللي انا عيط لي المدرب باش جيت المنتخب. ان شاء الله ن confirmer الاداء الطيب اللي قاعد نقدم فيه في فرنسا، وان شاء الله الجمهور هنا في تونس يرضى بالمردود اللي باش نقدمه ان شاء الله في المقابلات وكهو. ان شاء الله ربي معنا، عندنا groupe باهي وعندنا مقابلات قويين بالكدا، منتخب كاميروني، منتخب مغربي، challenge باهي، لازمنا نحضروا تربص بالكدا، وان شاء الله ربي يجينا الصواب ان شاء الله. ادريس، زوج منافسين من الوزن الثقيل، يعني المنتخب الكاميروني بطل افريقيا والمنتخب المغربي. هاي كما قلت لك، زوز من الوزن الثقيل، حتى منتخب تونس من الوزن الثقيل. نحن جايين لهنا باش نحضروا ال qualification تاع Coupe du monde، وان شاء الله ربي معنا، وان شاء الله نقدموا الاداء اللي يشرف تونس ويشرف الجمهور التونسي ان شاء الله. بالتوفيق. شكرا.